لبنان مليان عظماء، في جبران خليل جبران، في فيروز، وفي نبيل يلي بيسهر الليالي ليأمن قسط المدرسة، وفي زياد يلي عم بيفدي الوطن ويحمي من الإرهاب، في ليال يلي سهرانة على راحة المرضى، وفي يوسف الدكنجي يلي كل عمره آدمي، وفي شادي يلي مسافر على آخر الدنيا ليأمن مستقبل ولاده، في أكرم يلي بيحكم بضمير وبعدل، وفي منال يلي بعدها عم تستثمر رغم من كل شي، وفي ماجي يلي عم بتربي على القيم الصحيحة، ومروان يلي بيفضح الفساد وين ما كان، وفي يلي بعده مآمن بهالأرض وعم بيشتغل بكف نظيف. وإذا كل واحد منا قام بدوره بشكل عظيم منكون كلنا سوا شعب لبنان العظيم.